طابت أوقاتكم أعزائي المتابعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا في الحلقة الماضية تطرقت إلى موضوع الماسونية، وبصراحة الموضوع متشعب وضخم، ولكن ركزت على مبنى طبعا قديم، هو في شارع الصالحية، بنهاية شارع الصالحية. ملايين من البشر تمر بشارع الصالحية، ما حدا ينتبه لهذا المبنى اللي هو بالأساس محطوط عليه آرمة صغيرة على أساس هي مدرسة للبنات أو للبنين، مدرسة ابتدائية. في عام 2014 كنت يومها لازلت في سوريا بدمشق، ونزلنا أنا وعمي رحمة الله عليه وهيب، فنان الكاريكاتير العالمي الشهير وهيب الحسيني. طبعا أنا قضيت آخر فترة من عمره قضيناها سوية، يعني حوالي 6 أشهر. تعب وغادرنا على عجل، الله يرحمه. له رسومات في الثورة، منذ بداية الثورة هو تابعها برسومات كاريكاتير، فضح النظام والروس والإيرانيين وكل الميليشيات. ونحن عم نتدرج باتجاه الصالحية، فكان الحديث حول المؤامرة والماسونية، فقال لي أنت تعرف المبنى اللي هلا واحنا رايحين راح أشير لك عليه، هذا المحفل الماسوني. فلما وصلنا بوابة الصالحية أو من جهة ساحة عرنوس، فأشار لي لهذا المبنى وقال لي هذا هو المحفل الماسوني اللي يتذكره من أيام نهاية الخمسينات وبداية الستينات. انتبهت إلى باتجاه ساحة عرنوس أن فعلا تمثال حافظ الأسد لا يتجه إلى الساحة، إنما على العكس يتجه باتجاه المبنى، باتجاه شارع الصالحية اللي هو أصلا مغلق أمام السيارات، ما في حركة بس للمشاة. وما يعني كان مكانه ما كنت أجد له تفسير، والإيد الممدودة يعني، وكأنه هو عم يحيي الماسونية من خلال هذا المحفل الموجود بالشارع. لا يجرؤون على ما يبدو أنه يضعوا التمثال بالوضع الصحيح ويعطوا المبنى ظهره، يعني أو يدير له ظهره للمبنى. قد يجوز هاي إلها أثمان. يعني هي فكرة التمثال على ما يبدو بهاي الساحة كانت هي لإلقاء التحية الدائمة لمحفل الماسونية اللي دعموا وأوصلوا إلى سدة الحكم، واستمر بدعمه حتى هذا اليوم، وجيش كل العالم لمساندته كي لا يسقط أمام شعب عظيم استطاع أن يصنع المعجزات ويزعزع هذا النظام البوليسي المقيت. ورغم ذلك لم يوفروا أي وسيلة لدعمه. الماسونية طبعا يعني اللي يبحث فيها طويلا، رغم الغموض اللي يلفها، إنما في إجماع إنه هاي الحركة الماسونية موجودة، وكانت أصلا بسوريا قبل يعني في فترة الاحتلال الفرنسي. يعني ما كانت معيبة، كان الكل يضع شهادة الماسونية بمكتبه، وكان في يعني نخبة من الدمشقيين والحلبيين وما شابه، وبكل المحافظات وفي محفل باللاذقية. يعني الكل كان ينتمي للماسونية على أساس هاي يعني حركة البنائين الأحرار اللي يسمون حالهم الأخوة العشيرة وكذا، وإنه يعني هم يعني الإله المهندس الكون الأعظم. هاي الأفكار العامة، إنما هو كتنظيم تدور حوله
الشائعات، إنما في جوهره لا يتسرب معلومات دقيقة، إنما نعرف الأشخاص، وفي كثيرين تناولوا وبأبحاث طويلة. في يعني الباحث السوري سامي مروان مبيض عمل بحث طويل وألف كتاب عنوانه شرق الجامع الأموي الماسونية الدمشقية من عام 1868 إلى عام 1965. طبعا من عام 1868 تأسيس الماسونية في سوريا هي يعني موعد مجيء ماسوني أمريكي جاء وأسس أول محفل ماسوني بدمشق، ويعني يقال أنه هو جلب معه $1000 لإنشاء المحفل. طبعا $1000 بالقرن ال19 كانت يعني ثروة، ما هو رقم سهل يعني، غير $1000 الحالي. هو هذا الماسوني الأمريكي اسمه روبرت موريس. فهذا الأمريكي استطاع أن يعني يقيم أول اجتماع سري في دمشق عام 1868 في 7 نيسان. 7 نيسان يذكرنا بحدث آخر، هو عيد ميلاد حزب البعث العربي الاشتراكي، وهذا ممكن نعمل ربط بين التواريخ مستقبلا، بس يعني ندخل بالتفاصيل أكثر. صديقي كان معتقل في فترة الثمانينات وخرج بال88، ومهندس شامي. فيحكي لي انه لما خرج من المعتقل الاصدقاء والشباب اللي من جيله لا يجرؤون على يعني القدوم الى البيت للسلام عليه ويقولوا له الحمد لله على السلامة، وانما كانوا يعني الختايرة آبائهم أصدقاء والده هم اللي يجوا ويسلموا. فأحد الكبار العمر يعرفه تماما يعني انفرد فيه على طرف وقال له ابني سلم عليك كثير وما حسن يجي. قال له فهمان أنا الوضع عمي، ما في مشكلة. قال له بس بدي أنا يعني أقعد معك قعدة هيك لحالنا من دون ما يكون في حدا. ورتبوا على جلسة منفردة. خلال هاي الجلسة كانوا يتبادلون أطراف الحديث، وكونه هو معتقل ناصري يعني، فكان يروي له عن جمال عبد الناصر، وهو خدم دركي هذا الختيار، ويحكي له انه لما كنا احنا من حرس القصر الجمهوري اللي هذا عند جسر الرئيس يعني بنزلة الميريديان باتجاه بردة، هذا القصر القديم. فيقول له في احدى المرات يعني انا كانت مناوبتي صباحية بكير، فاتفاجأ انه الرئيس جمال عبد الناصر كان هو بالمطبخ، شافه من النافذة انه هو اللي عم يصنع القهوة لنفسه. هاي من احدى الروايات مشان يلطف الجو معاه ويقول له انه يعني معجب بناصر كونه هو ناصري. فمن حديث لحديث تطرقوا للماسونية. قال له عمي أنا في إحدى المناوبات بعثونا 8 من حراسة القصر إلى محفل اسمه محفل الشرق. حاليا هو يقع مقابيل الأطفائية اللي هي بشارع خالد بن الوليد، اللي أصبحت الآن يمكن قيادة الشرطة، مركز قيادة الشرطة. فكان هناك محفل اسمه محفل الشرق. فيقول رحنا أمنا الحراسة
وبعد انتهاء المناوبة تبعنا تأخرت الوردية اللي بعدهم، فهو ترك المحرس وأجى باتجاه البوابة الرئيسية مشان يخبر رئيس الحرس إنه إحنا خلصت المناوبة. يقول لما جيت شفت إنه عم يطلعوا اللي كانوا مجتمعين بالمحفل، عدد من الضباط يعرف الغالبية تقريبا، وقال له، وكان حافظ الأسد من بيناتهم، هو طالع من محفل الشرق، وكان معاهم من المدنيين بدر الدين الشلاح. في أحد المصادر مكتوب إنه هو ألف كتاب أو مذكراته يعني، أو سماها للتاريخ والذكرى، وكان هو يرأس محفل اسمه إبراهيم الخليل بفترة الخمسينات. طبعا هناك عدة محافل وتابعته أنا من خلال الدراسات والبحوث والمقالات في محافل كثيرة بدمشق، يعني في محفل أمية وهو تقريبا هذا الأكبر محفل، وفي محفل قاسيون، وفي محفل النور، يعني محفل نور دمشق اسمه عفوا، ومحفل قاسيون الكبير، ومحفل سوريا، وهناك أيضا محفل سوريا ولبنان. في المجلة كانت تصدر اسمها مجلة الإنسانية، اللي رئيس تحريرها هو وجيه بيضون، وهي تقريبا صدرت عام 1931 لغاية 1937، يعني 7 سنوات كاملة. كاتب فيها هو وجيه بيضون، هو المحرر نفسه رئيس التحرير، كاتب فيها مقالة في المجلة ما هي الماسونية، وحاكي كثير عن الماسونية وأهدافها والأشخاص اللي ينتموا إلها. بالمناسبة يعني الماسونية في سوريا يعني خرجت عشرات الوزراء ورؤساء، يمكن رئيسين دولة، ومن جملتهم يعني فارس الخوري وأديب الششكلي وفوزي السلو وجميل مردنبيق وعبد الرحمن الشهبندر، يعني كثيرين. وما كانت عيب، إنما في عام 1965 وبعد اكتشاف كوهين وإعدامه، أمين الحافظ أصدر مرسوم بإغلاق وإلغاء كل المحافل الماسونية في سوريا. وكان قبلها الرئيس جمال عبد الناصر أيضا في مصر ألغى كل المحافل الماسونية بمصر. بين الفترتين، بين الإلغائين، الماسونيين بدمشق أتلفوا العديد من الوثائق والأوراق اللي كانت في مكاتبهم وبالمحافل تحسبا لمثل هذه الخطوة. وهذا يفسر أنه أغلب الباحثين صاروا يفتقدون للوثائق لتثبيت يعني دراساتهم وأبحاثهم. الباحث سامي مروان مبيض يعني تعب خلال 20 سنة هو يبحث، ما حظي إلا بشخصية واحدة من الرعيل الأول، اسمه الدكتور جورج لاثقاني، هو هذا من محفل سوريا ولبنان، وما حصل منه على كثير من المعلومات. ولما واجهوا ببعض الاتهامات يعني والإشاعات حول الماسونية، وأنه هي متهمات تنتمي للصهيونية وهيكل سليمان ومنها القصص، فما أجابه، إنما ضحك وقال له جملة هو مسجلها بكتابه. قال له وهو يضحك: عليك أن تقرأ كثيرا يا بني لتعرف الحقيقة.
وإحنا راح نقرأ كثيرا عن الماسونية وشعاراتها وأهدافها وارتباطاتها، لأنه كل المحافل اللي أنا ذكرتها في هذه الحلقة هي تتبع للمحفل الفرنسي أو المحفل البريطاني أو المحفل الأمريكي. والأمريكي اللي أجا وعمل وأسس الماسونية في سوريا اللي هو روبرت موريس، أكيد هو لما أسسه، إذن المحفل اللي أسسه في سوريا ينتمي للمحفل الأمريكي. وأنا أعود وأؤكد على تاريخ 7 نيسان عام 1868 ما لا يمر مرور الكرام، ولن أمر عليه مرور الكرام 7 نيسان. لماذا توقيت ميلاد حزب البعث في 7 نيسان أيضا؟ يعني هاي دلالة. أختم أنا بدلالات أخرى، أن نشيد الماسونيين كان هو نشيد حماة الدياري اللي قدمه وطرحه للبرلمان فارس الخوري لما كان هو رئيس البرلمان، وتم التصويت عليه واعتماده أنه يكون هو النشيد الوطني السوري، بينما هو كان قبل هو النشيد اللي يبدأون فيه احتفالاتهم الماسونية في كل المحافل السورية. معلومة أخيرة قبل ما أختم، أنا أن فارس الخوري كان يلقبه، طبعا هو هذا سامي مروان مبيض يسميه الماسوني العتيق، وذكر 13 وزير كانوا من الماسونيين الدمشقيين، وأسمائهم طبعا مذكورة. إن شاء الله أنا في حلقة مخصصة عن الماسونية أسرد كل الأسماء اللي ذكرها هو في كتابه، اللي هو بالمناسبة التقى بالرئيس الأمريكي جيمي كارتر يعني كباحث ومتخصص بالحياة الدمشقية. الجملة الأخيرة اللي أريد أختم فيها، أنه لماذا روبرت موريس جاء لدمشق وأراد أن يؤسس محفل ماسوني؟ فسألوه أنه لماذا اخترت دمشق؟ فقال هذه الجملة: أن دمشق، أن جميع أسرار وقيم العالم القديم موجودة في دمشق. هذه الثروة القيمة جدا التاريخية لدمشق اللي يعود عمرها يقال أنها تعود ل10,000 سنة. جاءوا الماسونيين يضعوا أيديهم على دمشق من خلال هذا النظام الخبيث. أكتفي بهذا القدر لهذه الحلقة. طابت أوقاتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.